اتذكر واحد المرحوم راه توفى دابا، طلع من فوق واحد الحيط وهو يقول لي شوف غنقول لك جوج كلمات، الا عجبك حال القبيلة بحال هكا سيري حنا مسامحينك دنيا واخره، الا ما عجباتكش راه رمينا عليك العار ديال القبيلة. العار ديال القبيلة، حنا كنعرفوا الرمزية ديال العار. الله ودي، حنا بعدا حنا عندنا العار شي حاجة اللي هي ثقيلة، ما صافي ما لقيتش. ترشحتي. حتى انا عائلتي كانت رافضه، الام ديالي رافضه، الاب ديالي رافض، عائلتي عمامي كلشي كان رافض. واذا به كان درك نلقاهم اول من يصفقون هما بهذاك الجملة اللي كان قال هذاك السيد. كان العار صافي، العار. فترشحنا. فاش نقول لهم؟ تنقول لهم واخا فيه اجتمعنا، قال لك اودي انت اللي غتكوني رئيسه. قلت لهم لا. قال لك اودي الا بغيتي هذا الشيء يخسر هي ما تكونيش، بغيتي يكمل كوني، بغيتي يكمل وكان وكنت واشترطت، درت شروط اللي هي انا واخا مرحبا غادي انا التسيير المحلي سواء نعطيكم التفويضات سيروا محليا، انا المشاريع غادي نجيبهم. هذا هو الاتفاق اللي كان. تكوني رئيسه عن بعد؟ ماشي عن بعد، لا غادي لا رئيسه لا يخاول حتى القانون انني نغيب وانني ما نقومش بالمهام ديالي. وكتحضري؟ كنحضر. شوف حتى وان قلت هذه الجملة هذا الشرط لم التزم به، انا الاولى اصبحت اسير الشان. شوف معايا اعضاء انا تنقولها ودائما تنقولها حتى في الدورات، ما كيتباعوا ما كيتشراو أعضاء ابدا ابدا، ما كيتباعوا ما كيتشراو حتى اللي تجيك على البال. كانوا امنوا بفكره، امنوا بيا، وفتح لي جميع ظروف ديال الاشتغال الملائمة. هذه شوف هذه راها نادرة، غادي نقول لك يمكن تجيك عجب ولكن هذه نادرة. هادشي كله جاني عجب، جاك عجب ولكن هذه نادرة يمكن في كاع الجماعات، في غالبية الجماعات، باش ما نعممش، انهم اعضاء معايا عمرنا وداس الرمضاني ما جمعتهم نقول لهم عافاكم دوزوا شي نقطة ولا شي حاجة. حتى دابا عندي معارضة وما كدوز لي حتى شي نقطة بدون اجماع، جميع النقط اللي كندوز في الدور بالمعارضه. ولا عندنا اي واحد كيدير شي حاجة فهو كيديرها على ود شي حاجة، ما بقيناش كنديروا شي حاجة فقط لاننا بغينا الخير لبلادنا. الا درتي شي حاجة راه عندك شي حاجة منها، عندك شي مكسب كيف ما كان، وهذا خطا. ماشي مسكونة بالمهام الانتخابية دابا؟ كائنه انتخابية رجعتي وقيله؟ لا كائنه انتخابية شوية قاصحة السي رمضانيه. كائنه انتخابية تنقولوا على هذوك اللي كيجي الانتخابات كيصوتوا على الناس، تيمشي تيغبر حتى الانتخابات الجاية ويقول لهم التاع. ما قالوا لي شفاره، ما ابدا. واش يقولوها؟ ما كنستعمل سيارة المصلحة اللي عطيها ليا القانون، ما كناخذ التعويضات اللي عطيهم ليا القانون، ما كناخذش ال carburant باش انني نبقى ندور.